السلام عليكم. حنا اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الجوله بمنطقه ديال دار بوعزه. حنا دابا جينا من الطريق اللي كتجي من واد مرزاق وكدوز على المريصه، خليناها ورانا. مارينا ديال دار بوعزه حتى خليناها ورانا، وغادي نديرو جوله استطلاعيه خفيفه ان شاء الله باش نشوفو شنو هما البروجيات اللي كاينين هنا وشنو هما المرافق اللي كاينين. دونك اول حاجه كنشوفو هاد لا ريزيدونس ديال دار الكنز اللي كاينه حدا زون فيلا. دونك هاد لا ريزيدونس اللي قديمه، ماشي جديده. دونك جات في هاد المنطقه هادي، حداها واحد الكلوب دو سبور، فيه بيسين، فيه ريستورون، فيه كلوب دو سبور سميتو فيه واحد ريستورون سميتو لونتربو. دونك كيجيو فيه كيتغداو فيه بيسين، فيه صال دو سبور. وكاينه لا زون فيلا، هاد لا زون اللي حتى هي عندها واحد 4 سنين 5 سنين بحال هكاك. حتى هي الناس اللي بناو فيها فيلات ديالهم. هاد لا زون هادي هي اللي جات في الواجهه ديال هاد المنطقه هادي. دونك الناس كيبنيو فيها الفيلات ديالهم. وهنا بيان سور كاينين بزاف ديال لي بروجي. حنا غادي نشوفو دابا، نديرو غير جوله خفيفه باش نشوفو. دونك هنا قلنا هاد دار الكنز هادو، دونك هذا البروجي تا هو قديم. دونك حنا غندخلو وسط منو دابا. وهذا البروجي c'est un R+4. دونك حداه هاد الطريق هادي راه يلاه حلوها في دار بوعزه. حداه كاين واحد البروجي ديال لي دومين دو دار بوعزه. هذا بروجي ديال TGCC، كانوا ليفراوه هادي تا هو شي عامين بحال هكاك. هادي لا بروميير طرونش وكاينه فيه لا دوزيام طرونش. دونك هادي سي اون ريزيدونس بانيير، فيها بيسين، فيها دي بوكس، لي باركينغ تيتري. دونك كاينه هاد لا بروميير طرونش وكاينه لا دوزيام طرونش ديالها. احنا غادي ندوزو عليها دابا. هادي لا ريزيدونس. دونك فيها دي زابارتمون 3 شومبر صالون 2 شومبر صالون. وكما قلنا فيها دي طرونش. وهادي هي لا دوزيام طرونش اللي كنشوفو دابا على اليمين. دونك هنا كاين ليسباس فير، كاين اون فاس معنا كاينه هاد لا زون هادي حتى هي سيت اون زون فيلا، فيها بزاف الانواع ديال الفيلات. كاين فيلات اللي كيكونوا اون بوند اللي داخلين في بروجي ديال شي بروموتور، وكاينين دي فيلا اللي كيكون لوتيسمون، كل واحد كيبني الفيلا ديالو على حساب لو بلان اللي عنده. وكاينين هاد البروجي ديال لي فيلا، هادو هما البروجيات القدام. هذا اللي على اليمين. دونك هنايا كاين دي لوتيسمون فيلا غاردن. دونك هذا تا هما جزءهم بالنسبه اللي بغى يشري دي لو تيران. كاينين دي لو تيران هنايا. دونك كاينين هاد لي لو تيران. كاينين واحد لي فيلا تا هما كانوا تباعوا شحال هادي ديال داخلين في البروجي سولي. هما هادو فيهم دو تيب دو بروجي. كاين البروجي اللي عطاو للناس اللوتيسمون، الناس بداو كيبنيو. لا ماجوريتي ديال لي تيران كانوا فيهم 160 تقريبا، الاغلبيه فيهم 160
62 مترو. دونك هادو فيهم السوسول، فيهم السوسول. كاين هاد البروجي هذا لي بريز مارين، تا هما دي فيلا جداد. بروجي البيرو دو فون ديالها دزنا عليه. باقيين دي لو تيران عند كايلكا بالنسبه للناس اللي بغاو يشريو. و اون فاس معنا كاين توجور في البروجي سولاي، كاين ديال كايلكا، كاينين دي فيلا. هادو كيما قلنا لي فيلا اللي تباعو لو والناس بناوهم. وفي لو بروجي سولاي كاينين دونك دي فيلا اللي تباعو سيمي فيني، والناس كل واحد كيشري الفيلا وكيفينيها بوحدو. دونك هادو تا هما سي سون دي زون سيكوريزي. توجور داخل في البروجي ديال سولاي. غادي نحاولو نشوفو غير لي بروجي، لي بروجي كاينين بزاف، ولكن غنحاولو نشوفو غير لي بروجي اللي غندوزو من حداهم. دونك باش كيما قلنا هادو باقيين نديرو التيران مجزئين، باقيين وهنا نهار على نهار كيتزادو المشاريع. دار بوعزة راه غادا وكتكبر، كتولي ان شاء الله منطقة كبيرة. دونك راه غتولي منطقة كبيرة كما قلنا. هنا غندوزو على البروجي ديال البيرو دو فون ديال كايلكا. على اليسار تا هما كاين واحد البروجي اخر فيه دي زون فيلا تا هو. وهنا على اليمين عندنا البروجي ديال نيكست هاوس، فيه دي زابارتمون، فيه دي كوميرس. هاد دي زابارتمون وراهم كاين بيسين، فيه دي زابارتمون كاين دي كوميرس. لي زابارتمون كيبداو ابارتير من 136 مليون ونص تقريبا، ودي تيران بور فيلا في 400 متر كاري تقريبا بشي 180 مليون. دونك كاين حتى لي كوميرس هنا. اون فاس معنا كاين بروجي اخر تا هو سيون ريزيدونس اللي فيها جوج ديال لي تيب. كاين لي زابارتمون وكاين وراها كاينين لي فيلا. دونك هاد البروجي هذا سميتو لي جاردان دو دار بوعزة. وبيان سور اهم حاجه مهمه بغيت نوريها لكم هنايا هي الدار ديال بوعزة. الا كتسمعوا نتوما الدار ديال بوعزة، راه هادي هي الدار ديال بوعزة. هاد الدار اللي داخله في التراث ديال المنطقه، واللي فيها عليها حكايات كثيره. درت ريشيرش في الانترنت وفيها حكايات كثيره. انا نوريكم بالضبط هنا فين كاينه الدار ديال بوعزة. دونك انا قريت حكايات، قال كان خدام عند شي واحد مات وورات، ولا كان بيرا. المهم كاين بزاف ديال لي زيستوار اللي كاينين في هذا. ان شاء الله غادي نحاول نقلب لكم على ليستوار الصحيحه ونقولها لكم، واللي عارف شي حكايه زعما اللي موثوق منها ما يبخلش علينا ويبارطاجيها معنا ان شاء الله في لي كومونتير ديالكم. دونك من بعد وقفه سريعه قدام الدار ديال بوعزة، حنا كنكملوا الجوله ديالنا. دونك قلنا هنايا كاين بروجي سولاي، كاين واحد البروجي جديد كيتبنى دونك سيرتانمون دي فيلا، وغنطلعو نشوفو كي ولات المنطقه هنايا. دونك كنعاودو نوريكم الدار ديال بوعزة.
المنطقة كما قلنا دونك كيما كدور كتلقى بروجي على اليمين بروجي على اليسار بروجي. دونك هنايا غادي نمشيو نشوفو كتبان لي واحد البونكارت ديال لي فيلا دونفا. كاينين هنايا بزاف ديال البروجيات عاوتاني، كاين جزئيات بزاف. كاين هنا جانب اخر من طريق بوعزة. كاين لي تيراس دو دار بوعزة دي ريزيدونس فيرمي فيهم دي بيسين. كاينين هنايا دي فيلا ستوندين. دونك هنا هادو هما لي تيراس ديال دار بوعزة. وبيان سور هنا كما قلنا كاين جزيئة كبيرة. دونك هنا كنطلعو على ما بين جاك بيتش وما بين تاماريس. دونك هنا كاينه جزيئة كبيرة ديال لي فيلا. بزاف ديال لي بروجي، بزاف ديال جانب اخر من دوك الفيلا دو لوكس اللي كنا شفنا. بقاو تابعين هاد الطريق هادي تنشوفو فين غنخرجو اكزاكتومون باش منكلمزو، باش نوريكم فين غنخرجو بالضبط. دونك هادو ديالو فيهم 400 متر كيبداو ب 1 مليون 9. كما قلنا تبارك الله هادشي كبير بزاف. بقاو غاديين تنشوفو فين نخرجو. دونك هنا كنخرجو ديراكتومون في البحر. وهذا البروجي كان قديم في هذه المنطقه هذه، كان بلوكي شحال هذه حتى هو دابا راه يلاه بداو كيفيناليزيو فيه. كنا خرجنا في هذه المنطقه في طرابزه. نتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه وتدعمونا بلايكات. كنشكركم على حسن المتابعه وشكرا.